من اللطائف أذكر أن أحد زملائنا هو ساكن في الدمام وأهل زوجته في الرياض، فعادة كل شهرين كل 3 أشهر يذهب بزوجته إلى أهلها لزيارتهم، ويتعب في الذهاب وتعمل له مشكلة يعني لحد ما يذهب بها لبعد المسافة، يعني بين 400 أو 500 كيلو. المهم يوم من الأيام اتصل عليه واحد من أصهاره أخو لزوجته يوم الاثنين نصف الأسبوع، قال لي يا فلان ترى والدي توفي اليوم الصباح، بودنا لو تحضر أختي عندنا يومين تحضر العزاء وتأتون تصلون عليه. قال الله يغفر له ويرحمه. خلاص رجع من قبل الظهر للبيت، دخل على زوجته يلا أنا جبت الأولاد من المدرسة تجهزوا نمشي للرياض. قالت ليش؟ إيش اللي حاصل؟ احنا لسه جايين قبل أسبوعين والوعد بعد شهرين، بعدين اليوم اثنين بكرة وبعد مدارس. قال المهم اذهبي في ظروف اذهبي. قالت ليش اللي حصل؟ قال اذهبي. ركبت السيارة، خاف الزوج أن يقول لها منذ البداية أبوك مات وتعمل له مناحة إلى أن يصل، ما هو فاضي 4 ساعات يقعد يهديها، فأراد يحضر لها الأمر بلطف. فلما كثرت ليش نذهب اليوم، ايش اللي حاصل؟ أكيد حصل شيء، أهلي ايش فيهم، أهلك ايش اللي حصل لهم؟ قال بصراحة يا فلانة. قالت نعم. قال بصراحة يا فلانة أنا تعرفين الله عز وجل أحل أن الزوج يتزوج 4 نساء، أنا بصراحة تزوجت واحدة ثانية وبكرة بأدخل بها وبأضعك عند أهلك أسبوع لحد ما أكمل أيامها بعدين أجي وأخذكم. قالت ليش وأنا إيش فيني وحرام عليك وأنا أحلى واحدة في العالم ولا يمكن تلقى مثلي ولا يمكن تجد مثل جلالي، ويلي ويلا، وتضرب بيدها على الدريشة وعلى الطبلون وعلى فخذها وطق الأولاد بقوس. المهم المرأة والرجال يهدي يا بنت الناس يا بنت، لا حرام عليك، ويلي ويلا كيف بعيش معك، أنا اللي صبرت عليك، أنا اللي لا. يا بنت الناس هدوء طيب شوية، كل الناس يزوج إلا بعد. المهم المرأة الرجل يهدى منا. المهم لما وصلوا للرياض بنزلها عند أهلها، وهي المرأة ما تقوى تنزل من شدة البكاء والإعياء، تحتاج واحد ينزلها. قال اسمعي عاد. قالت نعم. قال بصراحة أنا ما تزوجت لكن ترى أبوك مات اليوم الصباح. قالت يموت ولا ما يموت الله يرحمه، أهم شيء أنت ما تزوجت، يموت ما يموت الله يرحمه، أهم شيء أنت ما تزوجت. قال لا ما تزوجت. قالت الله يرحمه. خلاص ونزلت وغلت الأولاد راحت تصلي عليه.